مساء الفل عليك. هكلمك النهارده عن مباراة النادي الأهلي ونادي الجونة. تعادل 1-1. المباراة طبعا مؤجرة من الجولة الرابعة. النادي الأهلي وقتها كان بيلعب في الدور الإفريقي، اتغلب منه في نص النهائي من صن داونز. النهارده بنتكلم عن النادي الأهلي والجونة. التعادل كان 1-1، ولكن المباراة ما كانتش كويسة جدا للنادي الأهلي. المباراة كان فيها أخطاء دفاعية، أخطاء في التشكيل. الأهلي مش عارف يطلع بالكورة. هكلمك في كل حاجة. هنبدأ بالتشكيل. التشكيل النهارده كان حراسة المرمى محمد الشناوي، قلبين دفاع ياسر إبراهيم ورامي ربيعة ومحمد هاني على اليمين، وكولر خلى خالد عبد الفتاح باك شمال في غياب علي معلول، وريح كمان كريم الدبيس على الدكه. نص الملعب كوكا وكريم نيدفيد اللي بقاله اكتر من فتره كبيره جدا من ساعه ما جه ما لعبش اول مباراه اساسي برضه على استفهام، وقفشه اللي عمل مباراه كويسه المباراه اللي فاتت، ولكن المباراه دي ما كانش احسن حاجه. يمين طاهر محمد طاهر، على الشمال حسين الشحات، وراس الحربه انتوني موديس. في بدايه المباراه يا دوبك بنقول يا هادي، عم رامي ربيعه بيلبس الكره للشناوي، الشناوي الشوط هيطلعها عالي، يخش مهاجم نادي الجونه يحط ايده فيها، تبقى الهدف الاول لنادي الجونه، لكن يلغى بداعي ان هي جت في ايده لمسه يد. نادي الجونه عنده مدرب حلو جدا، مدرب انا بحب اتفرج على فرقه، ايا كان بيلعب مع الداخليه بيلعب مع الجونه. علاء عبد الفتاح، علاء عبد الفتاح كان مقري لعيبته ان هم يضغطوا على اي حد حامل كره، اي حد حامل كره، وخاصه من بدايه 18 ان هو يغلط ويضغط ويبدا يمسك اي كره طالعه لنادي الاهلي ما يحرمه من بين الهجمات. طبعا الاهلي في غياب محمد عبد المنعم ما عندوش اي حد بيبني الهجمه من تحت، ما عندكش مروان عطيه يمسك الكوره، ما عندكش اللي يقدر يطلع بالكوره صح من المدافعين اللي هو طبعا عبد المنعم اللي كان على الدكه. علامه استفهام كبيره على كل التشكيل ده، هنتكلم عن النقطه دي في اخر الحلقه. زي ما قلت لك، الضغط المتتالي وكل كتر الدق يفك اللحام. الضغط المتتالي، كوره تتلعب من الناحيه الشمال تتعدي تتسقط في ال 18 لمين؟ لبالحاج. احمد بالحاج افضل لاعب كان النهارده في المباراه من وجهه نظر علاء عبد العال وكتيبته. لعب الكوره بشماله، الشناوي فايق وشيلها. في الدقيقه 26 برضو احمد بالحاج نفس الناحيه الشمال، نفس الضغط، كوره برضو تتلعب له على الارض تعدي من واحد والتاني في مساحه حلوه، يحطها بشماله جنب القائم اليمين لمحمد الشناوي. طاهر محمد طاهر، على الرغم ان هو عمل المباراه اللي فاتت كويسه وعمل هدف، والنهارده برضه صنع هدف لانتوني موديس. المكنه طلعت قماش، المكنه ابتدت تطلع قماش. انتوني موديس النهارده اتلعبت له كوره من طاهر محمد طاهر بعد نص الملعب بشويه، عرضيه استلام ولا اروع، يسقطها تنزل له على يمينه يحطها بالراحه خالص، جميله ارضيه على شمال احمد شعبان حارس الجونه. والهدف الاول للنادي الاهلي انتوني موديس اللي بدا يتحسن كتير، ولكن مستنيين منه اكتر والافضل، ولكن دي مباراه احسن كتير لموديست وابتدى يتحسن تدريجيا. ما ننساش ان هو طبعا قعد فتره كبيره ما بيلعبش، لسه مستواه البدني معليش، ولكن برضه على استفهام كبيره على تشكيل كولر نفسه وادارته الفنيه للمباراه. المهم الشوط الاول قرب يخلص، في الدقيقه 46 هجمه من ناحيه الشمال، صابر رحيل طبعا اللي كان بيلعب في الاهلي زمان، يعمل عرضيه محمد هاني بكل سذاجه، يعني لو لعيب ناشئ مش هيعمل كده، يرفع ايده قدام الكوره، بنالتي 100%، ما فيهاش ولا اي حاجه، انت رافع ايدك في وش الكوره في ال 18 بنالتي. يخش لها مين؟ احمد بالحاج اللي كلمتك عليه وقلت لك اخطر لاعب في المباراه من ناحيه فريق الجون، هيحطها عالميه بصراحه، يحطها عكس اتجاه الشناوي، الشناوي راح الشمال يحطها على اليمين فوق ولا اروع. هدف تعادل لنادي الجونه، معاها صفاره نهايه الشوط الاول. مع بدايه الشوط الثاني هجمات خفيفه من الاهلي، الجونه ابتدى يرجع ويدافع. طبعا فلسفه وعلاء عبد العال الفنيه ان هو يا دوبك مش عايز اكتر من نقطه، هو ده اللي كان عايزه، اصله مش هيكسب الاهلي، ممكن يكسبه طبعا، ولكن هو طالما نقطه فهو مكتفي بالنقطه. الدقيقه 57 من الشوط الثاني مارسيل كولر ابتدى يفوق، طلع كريم نيدفيد وطلع محمد مجدي قفشه ونزل ديانج ونزل امام عاشور. امام اللي ابتدى عمل حركه كويسه مع ديانج اللي ابتدى يقفل ويبقى فيه بناء من تحت، بس بعد بعد ما 60 دقيقه عدوا من المباراه، بعد ما لقى عبد العال خد اللي هو عايزه من المباراه، جاب نقطه وحط هدف تعادل وابتدى يقفل خلاص بقى، اللي هو يركن له اتوبيس ورا. الدقيقه 66 كره ركنيه يطلع لها حسين الشحات، حسين الشحات ينزل الناس كلها في الناحيه دي ويحطها لامام عاشور اللي جاي بسرعته من عند قوس ال 18، يحطها بشماله ولا اروع، ولكن فوق العرض يا امام، تتعوض يا امام وجايه ان شاء الله يا امام. مع هجوم الاهلي المتتالي وان هو مش لاقي حلول، ابتدى مارسيل كولر يغير، طلع الاجنحه بتاعتنا اللي هو حسين الشحات وطاهر محمد طاهر، ونزل كريم فؤاد ونزل كمان بيرسي تاو. مع نزول كريم فؤاد حرك الجبهه الشمال شويه، يعني هو اصلا المفروض يلعب كجناح يمين افضل، لكن برضه بينزل على الجناح الشمال واجاد. في الدقيقه 75 كان في كوره ثابته على بعيد عن قوس ال 18 بشويه، يحطها كريم فؤاد تيجي في قلب العارضه، تيجي في العارضه يا كريم، حلوه يا كريم منك يا كريم، ونزلت عملت اداء محترم يا كريم، ولكن ما لكش نصيب.
دقيقة 80 كان في هجمة من ناحية اليمين محمد هاني، وزي ما قلت لك إليو ديانج ابتدى ينزل ويساند، تعدي من تاو لإليو ديانج، إليو ديانج يستلم يحطها أرضية على اليمين، ولكن برضه بره القائمين والعارضة. مع كتر الهجمات كان في ركنيات كتير، ركنية برضه من الناحية اليمين تتلعب، كريم فؤاد يحطها، الحارس يشيلها ببراعة من قلب المرمى. برضه كان في ركنية تانية اتلعبت راحت لتاو، من تاو سقطها لموديست اللي لعبها برضه بيمينه، لولا فوقان الدفاع وراكن الاتوبيس ورا يلعب ده كويس كان ممكن النتيجة تتغير كتير لصالح النادي الأهلي. يعني أنا عندي سؤال لكولر، حضرتك دلوقتي مغير 8 تغييرات ليه؟ ومصلحة مين؟ مع العلم إن أنت عندك توقف دولي، يعني أنت لو عايز تجهد الدوليين كلهم اللي هياخدهم المنتخب المصري أو أي منتخب تاني سواء المحترفين اللي عندك مفيش مشكلة. يعني مثلا ليه ما لعبتش محمد عبد المنعم مكان رامي ربيعة ياسر إبراهيم؟ ليه ما نزلتش أكرم توفيق ناحية اليمين وأنت أصلا مستبعده بره القايمة؟ ليه كريم الدبيس ما بيلعبش من أول مباراة مع إنه لعب مباراتين ومادي أداء كويس وابتدى يكتسب خبرة وابتدى ياخد؟ ليه فين مروان عطية؟ ليه ما نزلتش إليو ديانج من الأول مع امام عاشور من الاول؟ برضه انت بتريح اللعيبه ليه مين؟ ليه ما نزلتش شحات وتاو ونزلت بكريم كتبديله؟ ما عندكش غير مودست، اوكي ماشي معاك اوكي، لكن في 7 تبديلات كان ممكن تبدا بيهم وتكسب المباراه وتنهي قبل توقف الدوري المتصدر. انت متصدر، لكن ليه تتعادل وتبدا في نزيف النقاط بدري وتاخد نقطتين؟ ليه؟ المتصدر بيراميدز خسر المباراه وتعادل المباراه، ليه اقرب من المسافات من دلوقتي من بدري؟ كده كده عندك توقفات تانية الاهلي يتوقف فيها عشان يلعب في بطولات تانية خارج الدوري المصري. كان لازم تفوز النهارده يا كل النهارده عليك لازم تعيد حساباتك في اجازه 5 ايام، الاهلي راجع الجمعه للتدريبات للمباراه الجايه، الاهلي لازم يعيد حساباته وكل لازم يعيد حساباته في اللعيبه وفي الروتيشن اللي بيعمله. يعني مثلا السيزون اللي فات كولر كان بيعمل روتيشن عالي جدا من اللعيبه، لكن دلوقتي مش شايف روتيشن، انا شايفه هبل. ليه حضرتك مغير 8 تغييرات قبل توقف الدوري؟ بس انت مش داخل على بطوله كبيره بتعمل روتيشن عشان تريح اللعيبه، لا انت وراك توقف دوري ما عندكش حاجه تعملها، اللعيبه هتنام 5 ايام راحه. ان شاء الله اللي جاي افضل للاهلي وانتظرونا في حلقات جايه. شكرا.